Welcome et bienvenue. أهلا. إذا رح فوت تمثيل رح فوت من باب كبير يعني، أو ما بدي. بدك باب كبير، أنت باب طويل. إيه طويل كمان، والله شمساع. إذا أنت معاليك هو شو؟ هو المستشار. أنا مستشار. شو بسرق من ماريو باسيل؟ مش طوله أكيد. لا الحمد لله طول يوجد. ياي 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 يا سهر الليالي، ياي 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 يا حلو على بالي، غني. بالبحر سوا مع وسام بريدي، يوميا الساعة 11 المساء على ال MTV.